جلال وجهك الكريم أن ينقضي عني شهر رمضان ولك قبلي تبعة أو ذنب تعذبني علي. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث. اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منور يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر. سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا رب البيت الحرام، يا رب الشهر الحرام، يا رب البلد الحرام، يا رب الركن والمقام، يا رب المشعر الحرام، يا رب المسجد الحرام، يا رب الحل والحرام، يا رب النور والظلام، يا رب التحية والسلام، يا رب القدرة في الأنام. سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا أحكم الحاكمين، يا أعدل العادلين، يا أصدق الصادقين، يا أطهر الطاهرين، يا أحسن الخالقين، يا أسرع الحاسبين، يا أسمع السامعين، يا أبصر الناظرين، يا أشفع الشافعين، يا أكرم الأكرمين. سبحانك يا لا يا عماد من لا عماد له، يا سند من لا سند له، يا ذخر من لا ذخر له، يا حرز من لا حرز له، يا غياث من لا غياث له، يا فخر من لا فخر له، يا عز من لا عز له، يا معين من لا معين له، يا أنيس من لا أنيس لا، يا أمان من لا أمان لا. سبحانك يا لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا قائم يا دائم، يا راحم يا سالم، يا حاكم يا عالم، يا قاسم يا قابض يا باصر. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغاو الغاو يا عاصم من استعصم، يا راحم من استرحم، يا غافر من استغفر،
يا ناصر من استنصر، يا حافظ من استحفظ، يا مكرم من استكرم، يا مرشد من استرشد، يا صريخ من استصرخ، يا معين من استعان، يا مغيث يا من استغاث، سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا عزيزا لا يضام، يا لطيفا لا يرام، يا قيوما لا ينام، يا دائما لا يفوت، يا حيا لا يموت، يا ملكا لا يزول، يا باقيا لا يفنى، يا عالما لا يجهل، يا صمدا لا يطعم، يا قويا لا يضعم، سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغار. اللهم إني أسألك باسمك يا أحد يا واحد، يا شاهد يا ماجد، يا حامد يا راشد، يا باعث يا وارث، يا ضار يا نافع، سبحانك يا لا إله إلا الغاو الغاو. يا أعظم من كل عظيم، يا أكرم من كل كريم، يا أرحم من كل رحيم، يا أعلم من كل عليم، يا أحكم من كل حكيم، يا أقدم من كل قديم، يا أكبر من كل كبير، يا ألطف من كل لطيف، يا أجل من كل جليل، يا أعز من كل عزيز، سبحانك يا لا إله إلا يا كريم الصافح، يا عظيم المان، يا كثير الخير، يا قديم الفضل، يا دائم اللطف، يا لطيف الصنع، يا منفس الكرب، يا كاشف الضر، يا مالك الملك، يا قاضي الحق، سبحانك يا لا يا من هو في عهده وفي، يا من هو في وفائه قوي، يا من هو في قوته علي، يا من هو في علوه قريب، يا من هو في قربه لطيف، يا من هو في لطفه شريف، يا من هو في شرفه عزيز، يا من هو في عزه عظيم، يا من هو في عظمته مجيد، يا من هو في مجده حميد، سبحان اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي
يا هادي يا داعي يا قاضي يا راضي يا عالي يا باقي. سبحانك يا لا يا من كل شيء خاضع له، يا من كل شيء خاشع له، يا من كل شيء كائن له، يا من كل شيء موجود به، يا من كل شيء منيب إلي، يا من كل شيء خائف من، يا من كل شيء قائم به، يا من كل شيء صائر إلي، يا من كل شيء يسبح بحمده، يا من كل شيء هالك إلا وجهه. سبحان يا من لا مفر إلا إلي، يا من لا مفزع إلا إلي، يا من لا مقصد إلا إلي، يا من لا منجأ منه إلا إلي، يا من لا يرغب إلا إلي، يا من لا حول ولا قوة إلا به، يا من لا يستعان إلا به، يا من لا يتوكل إلا علي، يا من لا يرجى إلا هو، يا من لا يعبد إلا هو. سبحانك يا لا إله إلا يا خير المرهوبين، يا خير المرغوبين، يا خير المطلوبين، يا خير المسؤولين، يا خير المقصودين، يا خير المذكورين، يا خير المشكورين، يا خير المحبوبين، يا خير المدعوين، يا خير المستأنسين. سبحانك يا لا اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر يا قادر يا قاهر يا فاطر يا كاسر يا جابر يا ذاكر يا ناظر يا ناصر. سبحانك يا لا إله إلا الغافر يا من خلق فسوى، يا من قدر فهدى، يا من يكشف البلوى، يا من يسمع النجوى، يا من ينقذ الغرقى، يا من ينجي الهلكى، يا من يشفي المرضى، يا من أضحك وأبكى، يا من أمات وأحيا، يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغافر. يا من في البر والبحر سبيله،
يا من في الآفاق آياته، يا من في الآيات برهانه، يا من في الممات قدرته، يا من في القبور عبرته، يا من في القيامة ملكه، يا من في الحساب هيبته، يا من في الميزان قضاء، يا من في الجنة ثواب، يا من في النار عقاب. سبحانك يا لا يا من إليه يهرب الخائفون، يا من إليه يفزع المذنبون، يا من إليه يقصد المنيبون، يا من إليه يرغب الزاهدون، يا من إليه يلجأ المتحيرون، يا من به يستأنس المريدون، يا من به يفتخر المحب، يا من في عفوه يطمع الخاطئون، يا من إليه يسكن الموقنون، يا من عليه يتوكل المتوكلون. سبحانك يا لا اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب، يا قريب يا رقيب، يا حسيب يا مهيب، يا مثيب يا مجيب، يا خبير يا بصير. سبحانك يا لا إله إلا الغاوث يا أقرب من كل قريب، يا أحب من كل حبيب، يا أبصر من كل بصير، يا أخبر من كل خبير، يا أشرف من كل شريف، يا أرفع من كل رفيع، يا أقوى من كل قوي، يا أغنى من كل غني، يا أجود من كل جواد، يا أرفع من كل رؤون. سبحانك يا لا يا غالبا غير مغلوب، يا صانعا غير مصنوع، يا خالقا غير مخلوق، يا مالكا غير مملوك، يا قاهرا غير مقهور، يا رافعا غير مرفوع، يا حافظا غير محفوظ، يا ناصرا غير منصور، يا شاهدا غير غائب، يا قريبا غير بعيد. سبحانك يا لا يا نور النور، يا منور النور، يا خالق النور، يا مدبر النور، يا مقدر النور، يا نور كل نور،
يا نور قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس كمثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا يا من عطاه شريف، يا من فعله لطيف، يا من لطفه مقيم، يا من إحسانه قديم، يا من قوله حق، يا من وعده صدق، يا من عفوه فضل، يا من عذابه عدل، يا من ذكره حلو، يا من فضله عميم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا. آخر مقطعين. اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفضل يا مبدل يا مذلل يا منزل يا منول يا مفضل يا مجزل يا ممهل يا مجمل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغافر. يا الله، يا من يرى ولا يرى، يا من يخلق ولا يخلق، يا من يهدي ولا يهدى، يا من يحيي ولا يحيى، يا من يسأل ولا يسأل، اسألوا حوائجكم، يا من يطعم ولا يطعم، يا من يجير ولا يجار علي، يا من يقضي ولا يقضى علي، يا من يحكم ولا يحكم علي، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك يا لا